وزير الفلاحة سمير بالطيب اليوم في زيارة لمحطة تحلية مياه البحر، مشروع تعطل العديد من السنوات. هو مشروع تم إقراره قبل 14 جانفي 2011، لكن منذ ذلك التاريخ والمشروع يسير بنسق بطيء في بعض التعطيلات. واليوم وزير الفلاحة في زيارة للمحطة هذه لمعرفة آخر تطورات الإنجاز المشروع هذا. كما نعرفوا عمناول رئيس الحكومة يوسف الشاهد زار المحطة وعبر على عدم رضاه لسير الأشغال، وأوصى بضرورة باش تكون الأشغال بنسق أسرع باش تنتهي الأشغال في الأجال نتاعها وفي المواعيد وفي قبل صيفة 2018. هذا فيديو لشمس فام، وبالتالي نسمعوا الأجواء نتاع الأشغال نتاع محطة تحلية مياه البحر في جزيرة جربة. ومش نحاولوا ناخذوا وزير الفلاحة باش يحكينا على المشروع هذايا. هما اللي باش يحلوا الماء. نحاولوا ناخذوا في الجولة هذه وزير الفلاحة في فيديو لشمس فا باش يحكينا على أهمية المحطة هذه. سيد الوزير لشمس فا نعملوا تصريح في البحر خير في الغادي. سيد الوزير، في المحطة هذه اللي زارها عمناول رئيس الحكومة وعبر على، قال المشروع هذا يلزم ينتهي في أقرب الأجال، وعبر حتى على عدم رضاه مع سير الإنجاز. اليوم وصل المشروع محطة تحلية المياه البحر. إن شاء الله نحن توا في خليني نقول في اللمسات الأخيرة نتاع المحطة هذه، وإن شاء الله قريب شهر تصير ميزون بلاس اكسبيريمونتال والتجريبيه باش نجربوا التجهيزات الكل تخدم، وبعدها هي ان شاء الله نبداو نوزعوا في شويه ماء على لوخيات جربه. نبداو بشويه ومن بعد على كل حال احنا وين كنا وين صبحنا. تو انت جبت على الزياره الاخرى وين كنا وين صبحنا. معناها حقيقه في المده القصيره هذه هنا نحب نحيي كل العاملين في المشروع هذايا وكل المدخلين، وحقيقه نحسوا اللي في الفتره اللي زرنا فيها الزياره الاخرى ما كانش حتى فما تناغم بين السلطات الجهويه وبين المسؤولين على المشروع. توا الحق بصراحه نحبوا نحييه السيد الوالي، نحبوا نحييه السيد رئيس المدير العام للسونات، نحبوا نحييه كل اللي اشتغلوا هنا في المشروع، ولانه حسينا اللي الناس تخدم انا منذ شهر ولا شهر ونص هنا، حتى تحس انه في المده القصيره هذه قدمنا برشا. ان شاء الله نهايه فعليا وقتاش ندخلوا مرحله معناها المرحله التجريبيه تاع المحطه؟ ان شاء الله ما هو بصفه تعاقديه نهايه ابريل تتم المرحله التجريبيه هذه، ولكن نخليهم بهمتهم. كان يحبوا يعيطوا لنا قبل نجيو قبل، كان نهايه ابريل ما عندش مشكل. المهم انه 30 ابريل نعملوا المرحله التجريبيه هذه اساسي بالنسبه لنا. ان شاء الله وقت ننطلقوا نعملوا ان شاء الله نعملوا حفله باهيه ونستدعوا السيد رئيس الحكومه يجي يدشن هالمشروع هذا. خلينا نغتنموا فرصه تواجدك سيد الوزير. فما تخوفات برشا من الصيف، وبدات حتى الانقطاعات في بعض المعتمديات على مستوى كيما بن قردان، كيما في بعض مناطق اخرى من ولايات مدينة خايفين من الصيف، وخاصه السنه سيدي رمضان. عم تمشي تحضيرات في المجال هذا؟ لا ما تخافوش. وانا لما كنا في الطائره كنت انا والسيد رئيس المدير العام شفنا مع بعضنا مختلف المشاريع ومدى تقدمها. حكيت مع السيد الوالي، نحب نقول اللي حاجه نجم نقولوها باش ما نكونوش متفائلين برشا، لانه العمل مازال متواصل، لكن نقولوا انه صيفه السنه بكل المقاييس باش تكون افضل بكثير من صيفه السنه الفاتت. هذا متاكد منه. فقط بدخول المحطه هذه معناها الانجاز
تخدم. هذا ديجا باش يخف علينا برشا، فما بالك انه الخطه نتاع الصيف، الخطه اللي توجهت كل الولايات واللي السيد رئيس الحكومه حريص على متابعتها الحق في متنين مقارنه برشا ولايات. نعتبروا اللي متقدمه مليح الخطه هذه. بطبيعه الحال مازال فما اشياء متاخره، يلزم المواطنين يعاونونا شويه، خاطر عندنا الحق اللي نقولوها عندنا شويه تاخير مرده بعض الاعتراضات من شويه مواطنين. المواطنين لازمهم يفهموا اللي الماء هذا راهو ليهم هما ولاولادهم ولاولاد ولادهم مستقبلنا، وبالتالي ماذا بينا المساله هذه ما فيهاش تعطيل. اللي عنده مشكله وغضب يعبر عليه بطريقته، ولكن نسيبوا الماء، لانه الماء هذا هو اساس الحياه. بارك الله فيك.